اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عاملين ايه؟ تعالوا بقى، عملنا حاجة كده ترطب على قلبنا في الحر ده. عملنا المقطقطة. طقت بقى في دماغي ان انا اعمل المقطقطة بطريقة بسيطة جدا، وبصوا الجمال والحلاوة بجد تحفة، والشكل يفتح النفس، وكمان الطعم خطير جدا جدا جدا. بصوا كمان هشة الكيك وجميل جدا، وعملناه بأسهل طريقة، وبجد الطعم رهيب. تعالوا بقى اقول لكم نقول بسم الله ونبدأ. اول حاجة بقى معايا 6 بيضات زي ما انتم شايفين كده. 6 بيضات هنزل كده بيهم في بولة كده، واحط كوباية الا ربع من السكر، واحط معلقة كبيرة من الفانيليا السايلة، او لو عندك باكوين من الفانيليا البودرة حطيه عادي مفيش اي مشكلة. لو ما عندكيش حطي معلقة كبيرة من الفانيليا السايلة. هنضرب كده بالمضرب لحد لما اللون البيض يتغير زي ما انتم شايفين كده القوام. وانا هفضل اقلب كده على اتجاه واحد عشان الهواء بتاع البيض ما يروحش مني. زي ما انتم شايفين كده ده القوام، اداني اللون الفاتح كده الجميل. معايا كوبايه ونص من الدقيق نخلتهم كويس جدا، ومعايا باكو كده من الكيك شيف او البيكنج باودر المتاح عندك. هبتدي حطيت كده على الدقيق، حطيت البيكنج باودر وهقلب كده، وحطيت رشه ملح، دي اساس طبعا، دي سنه. هنزل كده بالقوام كده مع بعضه على القوام السائل، واقلب كده بالسباتولا زي ما انتم شايفين كده من تحت لفوق عشان الهواء ما يختفيش. هقلب كده واحده واحده على اتجاه واحد زي ما انتم شايفين كده. ابتدي اقلب كده بالراحه على اتجاه واحد، وبمسك البوله كده وبلف طبعا وانا بقلب زي ما انتم شايفين كده. خلي بالك وانت بتقلبي عشان الهواء بتاع الكيك ما يختفيش. معايا هنا صينيه بايركس مقاس 30 في 40. ممكن تحطي ورق زبده، او ممكن ترشي تحطي زيت سمنه، وتروحي حاطه شويه دقيق كده زي ما انتم شايفين. وهنزل بالكيك زي ما انتم شايفين كده، دخلتها الفرن. تعالوا بقى نعمل الخطوه التانية. معايا كوبايه كده من الكريم شانتيه، معايا كوبايتين من الميه الساقعه او كوبايتين من اللبن الساقع. انا حطيت كوبايتين من اللبن الساقع المثلج عندي زي ما انتم شايفين كده. وهبتدي اضرب بالمضرب لحد لما قوام الكريم شانتيه زي ما انتم شايفين كده، لحد لما يتماسك الكريم شانتيه، يبقى معايا يكون متماسك معايا زي ما انتم شايفين اهو بقى متماسك معايا. هي كوبايه من الكريم شانتيه عليه كوبايتين ميه ساقعين، او كوبايتين ميه مثلج. تعالوا هنا بقى دلوقتي حطيت طبعا الكريم شانتيه في التلاجة يكون متماسك شويه، عشان احنا في الحر ده لازم ممكن يسيح منك الكريم شانتيه. هنا بقى دلوقتي معايا دلوقتي انواع فاكهه اللي انت عاوزاه. معايا دلوقتي تفاح، معايا كيوي، معايا برقوق، عنب. المتاح عندك اي فاكهه عندك ممكن تحطيها على الكيك، اي فاكهه عندك مش شرط حاجه معينه. هنا دلوقتي بقطع كده الكيوي برضو قطع صغيره زي ما انتم شايفين كده، عشان تكون اول ما الكيك يطلع من الفرن تكون الحاجه جاهزه معايا. هقطع كده الكيوي قطع صغيره زي ما انتم شايفين كده. ومعايا برضو الكيوي برضو شلت البذر منه، وقطعت برضو الكيوي كده قطع صغيره برضو، يبقى كله متساوي. ما انتم شايفين كده بقى بقطع برضو الكيوي، وبقطع برضو موز لو عندك موز برضو، والعنب اللي هو الاسود ده، والعنب النبيتي برضو، اي فاكهه عندك. هنا بقى دلوقتي زي ما انتم شايفين كده كيكه بردت معايا. لازم اول ما تطلع من الفرن لازم اسيبها تبرد طبعا. دلوقتي معايا خله او اي سكينه عندي، هروح اغرزها كده غرز الكيك زي ما انتم شايفين، وهسقيها دلوقتي حليب مكثف. حليب المكثف ده انا عاملاه في البيت، عاملاه بيتي، وهنزل لكم طبعا الفيديو عن الحليب المكثف عملته ازاي في البيت، وبيطلع تقيل وجميل جدا. دلوقتي هنا طبعا كريم شانتيه زي ما انتم شايفين. دلوقتي هحط بقى على الكيك زي ما انتم شايفين كده، وبمسك كده كيس حلواني وبحط الكريم شانتيه، وابتدي اوزع كده زي ما انتم شايفين الكريم شانتيه، وابتدي افرد بقى واحده واحده باي سباتولا عندك، او اي اللي هي المنشار. نبتدي دلوقتي زي ما انتم شايفين كده نفرد زي ما انتم شايفين. لو في اي زيادات من الكريم شانتيه بنركنها على جنب زي ما انتم شايفين كده لحد ما فردنا. دلوقتي طبعا لازم الكريم شانتيه اسيبه يبرد
يكون متماسك في التلاجة واسيبه يتماسك. عقبال دلوقتي بقى ايه جهزت طبعا ايه الفاكهه، وبعد سبتها حوالي ساعتين كده. ودلوقتي ببتدي احط بقى زي ما انتم شايفين كده الفاكهه اللي انا جهزتها معاكم، وابتدي احطها على الايه الكيك كده على الوش زي ما انتم شايفين كده. هنا بقى دلوقتي زي ما انتم شايفين ببتدي دلوقتي معايا دلوقتي جيلي بقى فراوله، بجيبه جاهز، وبحط كوبايه من الميه السخنه عليه كوبايه من الميه اللي هي العاديه، ميه كده من الفلتر، وابتدي اقلب زي ما انتم شايفين واحده واحده كده، وابتدي انزل بقى على الكيك زي ما انتم شايفين كده. ابتدي احط كده على الفاكهه، احط بقى الجيلي كده وبوزعه زي ما انتم شايفين. بصوا الجمال والحلاوه بجد، الطريقه حلوه جدا دي بقى اللي بيسموها المقطقطه. جربوها وجربيها بالطريقه دي وبجد هتدعوا لي. يلا ما تنسوش بقى تعملوا اشتراك وتعملوا لايك. يلا باي.